غنوا معايا فوق اللي في محاسنة بتلو، في عينيها سهر من حاد ومضمون كتلو، النظر الطعن بيندنقرت بيتنتلو في الحالتين، وجع ما ضقت وجعا مثلو، عبرت شي نوا أضحى وعبرة ببلحها، دمحتا تفتتلب دمعة بمسحها، ويتجاري مهما بالتلج أكفحها، تنزل با أرض لكن كبدي ما بتنفعها، جابت أخلاقي زهجا غير سبب بتغشم، فقدمي راية بخدا وسيم مموشم، سأل ودعيني غمدة قليلة سعاد وتعشم، قلع عليه براق العشا اللي تكشم، قلبي الحت تحت تقاسم منه همومك، كم يرضيه يسعد كونه صار مظلومك، يقبل يحتمل ظلمك عتابك ولومك، يشقى وتسعدي ويسهر ويريح نومك، بيكي مسحت كل ألم الضمير الماسو من سهر المسربل والعذاب الحاسو، هواك طغى فوق راتي أقر بجهر وخاص حبك، يا ملاك حبا مطول داسو، قايم وقلبي قاعد والوداع إجباري، صابر وما نصابر ما اتخذت قراري، أكان أحس البحر ما بيطفي منك ناري، عاشقي وجار علي معي إنه عارف وداري، يؤسفني إني قايم غير وداع من دارك، ما طاب للمقام معي إني قابل عزارك، حاسب الوحدة شايف غير طريقي مسارك، مجروح كنت قبلك وأسي فيك من دارك، قلبي القايل قوي وفي القواسي ثقيل، أصبح هش ما بحمل فراقك ليل، بلدا غير عيونك يا مخديدة نسيل، تصير دخان وتمطر بحجار سجيل، بلدا غيرك يمبقى جنة ما بيعجبني، حسنا غير محاسنك أصله ما بيجذبني، عن غيبة عيونك الصبر بغلبني، حس فوق صدري جبال والنسيم يلهبني، معروف كل حي في الدنيا بلقى نصيبه، قلبي صبح نصيبك والبصيب يصيبه، حبك كان سعادتي وكان شقاي ما بسيبه، تبقى الريدة والقدر اللي بيجيبه يجيبه، أبت اللغية تسهل لقلوب متحابة، وبت أيامنا ترجع زي عوائد هابة، عبارة طب ألم للعاشقين ما طابة، وأحوالنا بتترجمها الدموع الصابة، البكا كان بيوت بليمي كان مرنوع، كان وجبت عيني وبهلت دموع، أصب دمعا يخدر إلى الحرازة فروع، عمود واقف عليه بابك ونفسي غنوه، سهامك من اللي حاز عينيك في مزروعة، خديك بهرة العادة تمام أسبوعة، محيك دالة الشمس اللي بنرجى طلوع، فرقك وقبضة الروح والرجوع ورجوع، كظم الغيظ علي عزالي يا محملته، وإبليس قدري ما واخذني برضو خزلته، ريدك يا مسماح بين الحماء بين الحناية حملت مود بو، وإيدي فوق صدري ودماي دخلته، ما قايل الزمن بيناتنا بعمل ساتر، يفرق الروح من الجسد اللي بيمش متهاتر، يحرم بصري من شوفت القدل متفاتر، يبقى جزايا نوح الليل وكسر الخاطر، قدر ما يسمح الغنى والغوافي تساعد، حرفي ونور سناياك فرقهم متباعد، قلبا سبتي فوق نيران جهنم قاعد، يتلطف على الله بدور شريك لا مساعد، يتلطف على الله بدور شريك لا مساعد. مع التحية للشاعر والأخ الكريم سليمان أبو طحاني.